انت بعرف محمد الثالث بان الجزائر راه دارت عليك الفيزا، غلقت عليك من السماء ومن الارض. قال لك اودي دابا الجزائر دارت واحد القانون جديد. اشنو هو القانون الجديد؟ وهو فرضت الفيزا على المغاربة. دابا اي مغربي بغى يدخل الجزائر خصو الفيزا، ما بقاش داك خيطي بيطي وقدور وموح ونعم وفين غادي؟ انا غادي الجزائر. ما بقاش داكشي صافي، c'est fini داكشي ما بقاش. دابا الدول عندك اسيدي الجزائر دارت الفيزا، ليبيا déjà راه داير الفيزا، موريتانيا داير الفيزا، تونس في الطريق. واش عباد الله، واش عباد الله ملي تلقى موريتانيا دايرة الفيزا على المغرب؟ قال لك اسيدي ليبيا حتى هي دايرة الفيزا على المغرب. ايوا انت محمد السادس، او محمد السادس ما عليهم الفيزا؟ ها انت فاشل، انت بينت على راسك بانك انت شخص فاشل.